بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع فيديو هنتكلم فيه النهاردة عن السعال الجاف أو الكحة الناشفة زي ما بنقول عليه. ايه هو السعال الجاف أو الكحة الناشفة؟ هو السعال اللي ما بيكونش موجود في بلغم، يعني سعال ناشف مفيش فيه بلغم. طب ايه هي الأسباب بتاعة السعال الجاف؟ أول حاجة إصابة الحلق بالتهاب، يعني يكون في التهاب في الحلق. تاني حاجة إنك بتبدأ تشم بخار أو دخان زي مثلا السجاير. تالت حاجة إن يكون عندك إصابة بالربو أو عندك حساسية في الأنف وفي الصدر. إن يكون عندك إنفلونزا أو نزلة برد. يبقى هم دول الخمس أو ست أسباب بتوع السعال الجاف أو ليه بيحصل السعال الجاف. طيب ايه هي انواع السعال الجاف؟ السعال الجاف عبارة عن 3 انواع. اول نوع السعال الجاف العادي، وده بيحصل مع العدوات الفيروسية اللي بتحصل في الانف او الحلق. هنا بيحس المريض بايه؟ بيحس ان المريض ان في حاجة موجودة في حلقه كده، يقول لك انا في حاجة علقة في الحلق بتاعي. وده ممكن اللي بيكون مصاحب لمرض الكورونا. تاني نوع وهو السعال النباحي، وده بيحصل مع التهاب أو تورم الحنجرة. في الحالة دي المريض بيبدأ يحس إن مع السعال في ألم في الحلق وصعوبة في التنفس. ثالث حاجة هو السعال الديكي، وده بيكون مصاحب للالتهابات البكتيرية. يبقى السعال الجاف العادي بيصاحب اللي هو التهابات فيروسية، أما السعال الديكي وده بيحصل مع الالتهابات البكتيرية، وبيكون سعال متواصل، يعني على طول بيبدأ السعال مستمر على طول. دلوقتي بعد ما عرفنا ايه هو السعال الجاف واسبابه وانواعه، حابين ان احنا نعرف امتى لازم نروح للطبيب وامتى نستخدم الوصفات الطبيعية اللي هنبدأ نقولها في نهاية الفيديو بتاعنا. امتى تقدر تروح للطبيب او امتى لابد ان انت تروح للطبيب؟ بتبدأ تروح للطبيب لو حصل ظهر مخاط او دم خرج من الفم بتاعك اثناء السعال الجاف، لو حسيت بضيق في التنفس أو ارتفاع في درجة الحرارة، أو إن كان في صداع مستمر أو التهاب في الأذن أو فقدان في الوزن بطريقة كبيرة. لو أنت مريض ضغط أو مريض قلب أو مريض ربو، لابد إن أنت تروح للطبيب. يبقى دول الحالات اللي انت لازم ان انت تروح للطبيب فيهم. طبعا الستات الحوامل ما ينفعوش يستخدموا اي حاجة طبيعية غير بعد ما يراجعوا الطبيبة النسائية بتاعتهم. تعالوا مع بعض بقى دلوقتي نشوف ايه هو العلاج الطبيعي او الوصفات الطبيعية اللي احنا نقدر ان احنا نستخدمها لعلاج السعال الجاف. اول حاجة ممكن نستخدمها لعلاج السعال الجاف اللي هو العسل. وسبحان الله ربنا كان بيقول في كتابه الكريم، بيقول وفيه شفاء للناس. ليه بنستخدم العسل بالذات؟ لأنه بيحافظ على صحة الحلق وبيساعد في التخلص من السعال الشديد. ازاي؟ لأنه بيحفز الغدد اللعابية ان هي تبدأ تنتج كمية كبيرة من اللعاب، يبدأ يرطب الشعب الهوائية، وكمان بيخفف من الجفاف بتاع الحلق. علشان فوائد العسل بقى في العلاج السعال، هنلاقي ان معظم الشركات بتاعة الادوية بتستخدمه في الوصفات الطبيعية بتاعتها. تاني حاجة بعد العسل هو الماء الفاتر مع الملح، اللي اتكلمنا فيه فيديوهات كتير ان انت لازم ان انت يوميا تتغرغر بالمية الفاترة مع الملح حوالي 3 مرات في اليوم، لانه بينظف الشعب الهوائية بتاعتك وبيرطب الانف والحلق لو استخدمته طبعا عن طريق البخاخ. تالت حاجة هي خلطة خل التفاح. هنجيب معلقتين من خل التفاح مع معلقة من العسل، ونبدأ نخلطهم في مية فترة أو مية دافية، ونبدأ نشربهم على طول مرتين في اليوم. رابع حاجة هي خلطة الزنجبيل. ليه الزنجبيل؟ لأن الزنجبيل بيرفع المناعة بتاعة الجسم وبيساعد على علاج السعال الشديد.
هنستخدمه في خلطة هتساعدك في علاج السعال. هنعمل ايه؟ هنجيب معلقة من الزنجبيل المطحون، هحطها في كوباية مية واغليها. شوف المرة دي بنغلي الزنجبيل اهوت، لكن مع خل التفاح بنحطه على طول ايه في المية الفترة وبنشرب. الزنجبيل بعد ما هنغليه هنبدأ ان احنا نصفيه وتحليه بالعسل وتشربه مرتين في اليوم. خامس حاجة عندنا وهي الكركم، وبستخدمه لأنه هو مضاد للفيروسات. هجيب معلقة من الكركم وأغليها مع كوباية مية، أصفيها وأبدأ أضيف عليها معلقة من العسل وأشربه دافي مرة أو مرتين في اليوم. آخر حاجة عندنا هي وصفة العرقسوس. بجيب العرقسوس المجفف وأبدأ أحطه في مية، أجيب معلقة من العرقسوس المجفف وأحطه في مية، أبدأ أسيبه حوالي من 15 إلى 20 دقيقة، بننقعه في المية. بعد كده ببدأ أحليه بالعسل أو بدون عسل زي ما أنت حابب، وتبدأ إن أنت تشربه مرتين في اليوم. كده احنا شفنا 6 وصفات طبيعية بيبدأ يستخدمهم أي إنسان ما عدا الفئات اللي قلنا عليهم في الأول. وإن شاء الله مع استخدام الوصفات الطبيعية دي بتلاقي إن أنت السعال بيتقضى عليه نهائي وتستفيد منها. طيب فرضا ان انت ما استفدتش من الوصفات الطبيعية دي، يبقى انت من الفئات اللي احنا قلنا عليها ولازم ان انت تتوجه للطبيب مباشرة. في آخر الفيديو بتاعنا أتمنى لكم كل صحة، وأتمنى إن أنتوا تستفادوا منه، وأتمنى إن أنتوا تدعمونا بالسبسكرايب واللايك والشير وتفعيل زر الجرس. وشكرا ليكم وسلام عليكم.